دمعة تأتي على ميعادها فتعيق عن حلو الكرى أجفاني مما أرى من غربة ونكاية في الدين من جهل ومن عدوان وغياب أهل العلم يا ويحي وقد كانوا فبانوا في الرعيل الفاني. لا توحشنك غربة بين الورى، يعني لا تتوحش غريبا، لا تستوحش من هذا، لأن أمامك أنس لا وحشة بعده. لكن إذا أنست مع الناس في مخالفة الشرع فهذا أنس بعده وحشة طويلة. الوحشة الآن بين الغرباء تزول، وما هي إلا ساعة كما قال المؤلف: فاصبر قليلا إنما هي ساعة ثم تنقضي. لكن الشان كل الشان في الأنس بعد هذه الوحشة، الشان كل الشان في الأنس بعد هذه الوحشة. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. إخواني الكرام، في هذا المقطع أتطرق إلى قضية خطيرة جدا، والسبب في تسجيلي لهذا المقطع يرجع إلى أمرين مهمين. وقبل ذلك أنصح السامع بأمر مهم، وهو قضية تصحيح النية. وانت تسمع خلي أول قصدك من هذا السماع هو أنك تصحح الأخطاء تاعك. استمع إلى النصائح والإرشادات وانت معني بها، ما تستعملهاش كسلاح تواجه به خصومك وتقول بلي هذا لا يعنيني أو أن المتكلم لا يقصدني. اسمع وأنت تريد شيء مهم، وهي والله من أعظم النعم، أقصد نعمة الهداية. هذه النعمة التي امتن الله بها على نبيه: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء. وقال سبحانه: ووجدك ضالا فهدى. من عظيم قدر هذه النعمة أن أهل الجنة وهم في جنة ربهم يستشعرون هذه النعمة وقالوا: الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. هذه النعمة، نعمة الهداية اللي راك تطلبها في صلاتك على الأقل 17 مرة في اليوم، لا بد أن تحبها لغيرك كذلك. ما تسمعش وانت تريد إذلال خصمك وتريد أنك تبرد قلبك فقط أو أنك تفضحه أمام الناس، لا أبدا، مهما يكون، حتى ويكون كافر مرتد، هذا ترجو له الهداية والدخول للإسلام. وكم من كافر دخل الإسلام وكم من مرتد رجع إليه. المهم خلي طموحك أكبر وخلي الهمة تاعك أعلى، ماشي تسمع كأنك راك تبع في مقابلة كرة القدم وماذا بك تنتصر على خصمك وماذا بك أن المتكلم يتكلم بما يروق لك. اسمع لتستفيد أولا ثم تفيد غيرك. كما قلت كاين أمرين خلوني أسجل هذا المقطع. الأمر الأول هو التحذير من شخص خطير استطاع في جنح الظلام أن يتسلل إلى بلادنا. والأمر الثاني اللي هو أعظم من الأول، أن هذا الأنموذج حبيت نقدمه لإخواني ممن يتقدمون في ساحات الوغى، نعم ساحات الوغى والجهاد، يتقدمون في أمر خطير ويقودون زمام المبادرة في مسألة الرد على المخالف، وليتهم لم يفعلوا وهم الذين يشهدون على أنفسهم بأنهم عوام وجهلة. ونسبق لهم الكلام ونقول لهم: والله أحب لكم الخير. أنت أحد رجلين، إما راك واقع فيما أحذر منه الآن فشوفها بلي نصيحة، حتى وإذا كنت شوية قاسي عليك فهذا لمصلحتك ولمصلحة الدعوة. وإذا شفت روحك ما راكش معني بكلامي وتشوف روحك بلي راك منضبط فيما تنشره، خلاص إذن الأمر لا يعنيك نهائيا. وكاين ناس من هذا النوع جزاهم الله خيرا وأعانهم الله ومواقفهم مشرفة تذكر ولا تنكر. نعاود نرجع ونقول: تخيل نعطيك كتيبة ونقول لك كن قائدا عليها وروح على الثغر لتجاهد. أكيد مش راح تقبل وتقول لي أنا منذ متى جاهدت وأنا ما نعرفش نستعمل السلاح، وكيف فوق هذا تقول لي قود هذه الكتيبة. والله أنت تفعل ما هو أعظم. لو نعطيك مسجد في حيك الآن ونقول لك دير لي خطبة على مسألة من مسائل الطهارة، أكيد ما كنتش تقوى على فعل ذلك، وللأسف أنت تفعل ما هو أعظم. إذا كان المسجد ربما يحضروا لك 50 ولا 100 ولا 200، أنت تتكلم في وسائل تواصل وآلاف الناس، حتى لا أقول مئات الآلاف، يستمعون إلى توجيهك.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة. عندك هذا الشرط اللي هو البصيرة، وانت ليك تقول بلي أنا مانيش عالم ومانيش طالب علم وما طلبتش العلم. يا أخي أنصحك بأن تنسحب من هذا الميدان في أقرب الآجال. شرط الرد على المخالف والمبتدع أنك تكون من أهل العلم، وأنك تكون فاهم وتكون على بصيرة ودراية. ومش أنا اللي نقول، بل كبار العلماء هم اللي قالوا هذا الكلام. الذي ليس عنده علم لا يدعو إلى الله، لأنه ربما يحلل حراما أو يحرم حلالا، أو يسأل عن شيء فيجيب بغير جواب صحيح، فلا يتقدم للدعوة ويقوم بها إلا العلماء. وأما العوام يكون عندهم كراهية للمنكر والمعاصي، وينبهون على الشيء الواضح مثل ترك الصلاة، مثل المعاصي الظاهرة، ينبهون عليها ويأمرون إخوانهم الذين يرون منهم تكاسلا ويعينونهم على أنفسهم. وأما الدعوة للكفار والدعوة للمخالفين هذه تحتاج إلى العلم والبصيرة. يا أخي هذا الأنموذج اللي راح نعطيه لكم ونعطيه للناس نقرب به الفكرة أنكم فتحتم باب شر على الأمة الإسلامية وعلى أهل السنة. بسببكم تسلط هؤلاء. مش راني نزجر فيك أو ربما نعاير فيك أو نسبك، لا أبدا، أقول هذا نصحا لك. بإمكاني والله في كل مرة نحكم مقاطع واحد منكم ونبين للناس الأخطاء التي تقعون فيها وبالدليل، لكن مانيش حاب نحرجكم، وأرجو أن لا أصل إلى هذه المرحلة. اسمعوا معي في هذا المقطع واستشعروا عظمة ربكم، وأن رب العالمين هو اللي راح يحاسبكم يوم القيامة. هذا الإنسان تسلط على المسلمين وعلى أهل السنة في الجزائر بسبب بعض إخواننا ممن يردون عليه ويرد عليه. راح نبين لكم بالدليل أنه تمكن من خداعكم، وأعطيتوا له هذيك العصا يا ريت ضربكم بها، بل ضرب المسلمين وأهل السنة في الجزائر. هذا الشخص اللي معروف ببوحباكة وهو عبد الوهاب بن تلمسان، وهو مقيم في بلاد الغرب. أول ما عرف به على من يسميهم السلفيين. اش بيكم دير لحية وعلى بالك وطراسي علامة السجود، راك فاهم كي تسجد هكا شغل، حك راسك مع الحصيره ومع الطابي تاع الجامع تاع السجاده هذاك، هي وتبان لك هذيك الاخر هنايا، هي وروح دير فيديو وفتي. وهذا الشيء انت يا بنادم راك كونفيرميت الخطر اللي راح ننبهوا ليه، هو اختزال الدين واختزال الاسلام كله في لحيه قميص ودين في مظهر. لا ولا ثقافه الشعر ودين الشعر، الدين ردوه شعر كامل، ولا ردوه شعر، الرجله ردوها شعر، التقوى ردوها شعر، السنه النبويه ردوها شعر، كل شيء ردوه شعر. كلام ولا يهضر بالدين باللحيه، شكون يهضر معاه؟ تروح تشتكي به انت. كاش قانون كامل ولا لا؟ كاش اللي يقدر يدين كلامي ولا لا؟ وله كلام كثير مكتوب كذلك عن السلفيين مثل الذي ترونه في الصورة. السلفيون حولوا الدين من رسالة روحية شاملة إلى أيديولوجية إقصائية، ويدندن كثيرا حول المرجعية والثقافة الجزائرية، ويتكلم عن خطر التكفير الوافد على المجتمع الجزائري. ما خصناش الفتاوي العشوائية هكا لتكفير الجزائريين وضربهم في تراثهم وأصالتهم وفنهم وأدبهم. سيفيني هذا قانون تجريم التكفير اللي احنا نناديو به، هذه شحال شفتوا تصريح تاع وزير قال الرقابة على الخطاب الديني ستكون صارمة ومسؤولة بما يحفظ مرجعية الأمة الدينية وموروثها الحضاري، ويصون اسمع مليحة الأمن القومي واستقرار البلاد. ده الميساج تاعنا يوصل. يا عبد الوهاب، ما هذا الغرور الذي أصابك؟ ده الميساج تاعنا يوصل. بعد قليل سيكتشف الناس هذه الرسالة اللي حبيت توصلها للدولة، وهل حقيقة الدولة تلقت هذه الرسالة وأخذت بعين الاعتبار هذه الدعاوى اللي راك تنشر فيها ليل نهار. قبل ما ندخل في سيرتك وفي كشف حقيقتك، نقول للإخوة تأملوا فيما سأقوله. الحكمة اللي غابت عليكم، كاين العلم وكاين كذلك الحكمة. للأسف ضيعتوا الأمرين. المفروض تفهموا مليح مقاصد هؤلاء الخصوم قبل ما تردوا عليهم، وتعرفوا كيفاش تجاوبوهم، وتعرفوا وش من الحجج اللي تستعملوها. مش مجرد ردود عامة أنه هذا يبغض السنة ويبغض السلفيين وتبدأ تتكلم معاه بين قوسين بالرجلة
وتسعى إلى إغضابه ويعجبك الحال كي يخرج زعفان ويبدأ يرد ويسب ويشتم. هذه هي الردود عندكم. إذا كانت هذه الردود فأمرها سهل جدا، أي واحد يقوى عليها. باب النقد باب عظيم، تعرف متى تتكلم وتعرف تفرق بين الخيرين وبين الشرين. الناقد البصير لابد أن يفحص كلام الناس قبل أن يعلق عليه. موش حديث مقاهي يا ناس، هذا كلام خصمك راح دخلت معه في معركة، لازم تكون عندك أدوات لتفحص كلامه، وإذا ما عندكش أدوات اسحب نفسك وكأنه شيء لم يحدث وتكون في عافية. يكون طالب علم ويكون شيخ ومع ذلك ما تتوفرش في هذه الأدوات. البلقيني رحمه الله قال عن كتاب الكشاف للزمخشري: استخرجت منه اعتزاليات بالمناقش. ابن المبارك رحمة الله عليه لما قيل له ماذا نصنع بهذه الأحاديث الموضوعة، يعني الأحاديث المكذوبة اللي انتشرت بين الناس، قال: يعيش لها الجهابذة. موش كل الناس وكل العلماء، بل يعيش لها الجهابذة ليستخرجوها يكشفوها أمام الناس. ثم أمر آخر: هذه المعارك التي تنتهي في بدايتها راهي ما تصلحش نهائيا. إذا بديت ترد على فلان من الناس ثم أجابك بأجوبة تحتاج الرد والتفصيل، لازم تكمل. انت في البداية تحبس لأنه ما عندكش الزاد، وقد وقع هذا كثيرا. شفنا روافض يردوا على من يزعمون أنهم سلفيين ويقدروا يسكتوهم وما يزيدوش يجاوبوهم نهائيا. وأسفاه وأسفاه. نعم وقع هذا، لأنه الرد أسهل حاجة ترد، لكن تنتظر الأجوبة وتخرج أمام الناس وتكشف هذه الشبه، هذا أمر صعب. إذا ما تورطش روحك في البداية. فقلت هذا عبد الوهاب راح سحبكم إلى طريق يريده، ورجعها خصومة شخصية وأقنع نفسه أولا وأقنع الناس بأنه هذا عبد الوهاب راه خصم للسلفيين والأهل السنة ولا سميهم كما شئت، عنده مشكل مع أصحاب اللحية. وانتم بأجوبتكم لمبناها على الاندفاع والحماس أكدتوا هذه الحقيقة في نفوس الناس، وفي كل مرة تسجلوا مقاطع وتقولوا هذا ما يحبش أصحاب اللحية وأصحاب اللحية غصة في حلقه، خلاص قنعتوا الناس بلي هذا مشكلته مع أصحاب اللحية. الناس اللي ما عندهمش توجهات لكن عندهم سوء ظن وما همش فاهمين حقيقة السلفيين، وكثير منهم يحبون السنة ويحبون الإسلام لكن عندهم سوء تصور، هذا الصنف رميتوه على راسه وخليتوه يروح يسمع لهذا عبد الوهاب لأنهم شافوا بلي هذا عبد الوهاب راهو يصرح لهم كزعيم. شفتوا مربط الفرس وين؟ ملاتك الآن بين للناس حقيقة وجوهر الخلاف الذي يخفيه هذا عبد الوهاب، واللي يجعلكم انتم كطعم فقط لينشر ضلاله. ابتداء وش يكون عبد الوهاب؟ بل الإنسان على نفسه بصيرة. لا أحسن من حكم اعترف به صاحبه، هو يقول عن نفسه وش يكون هو. هي العلمانية، احنا كعلمانيين شوفوا شكون اللي يخدم، احنا كعلمانيين شوفوا شكون اللي يخدمنا. إذن إخواني الكرام، لما تحكم على خصمك اجتهد في أن تثبت هذا الحكم بدليله. تخليش الناس يحكموا عليك ويقولوا بلي انت اتهمته بالعلمانية لأنه طعن فيك أو رد عليك. لا يا أخي، ها هو الدليل أنه يشهد على نفسه بأنه علماني. كخطوة أولى المفروض نكتفي بهذا. مدام يشهد بأنه علماني فهنا المشكل ليس مع السلفيين وليس مع أصحاب اللحى وليس مع المتدينين، عنده مشكل مع الدولة. يعني الدولة هي التي نصت في دستورها أن الإسلام دين الدولة، وفوق هذا خصصت له وزارة كاملة. فكان على عبد الوهاب أن يتجرأ ويخرج في وضح النهار ويطالب الدولة بهذا المطلب العلماني الكبير. انت راك بطل وعندك قضية، عيب انك تنزل المستوى وتقعد يوميا تداوس مع الشباب الصغار اللي على بالك بلي هما ما يمثلوش حتى السلفيين، اللي فيهم دكاترة وعلماء ومشايخ واصغرهم علما والله ما تقدر تناقشوا، ما عندكش فرصة اصلا انك تناقشوا او ترد عليه، لانهم هما اصلا ما عطاوكش الفرصة باش ترد عليهم. فانت خليت المطلب العظيم لهذا الفكر الذي تتبناه وباقي تعاطيها مع هؤلاء الشباب في وسائل التواصل. الفائدة الثانية من هذا الاعتراف أنه عبد الوهاب أكد لنا أنه يحمل فكر متطرف. العلمانية فكر متطرف، ماشي أنا اللي قلت، وما راح نقول لك ابن تيمية ولا محمد عبد الوهاب ولا شيخ من مشايخ السعودية، حتى لا تقول في ما تقوله في أولئك الشباب. أنا نجيب لك واحد هو عندك من رموز البلاد وينتمي للمرجعية الوطنية اللي راك تنادي بها ليل نهار، وهو جزائري وقال هذا في الجزائر. استمع إلى عمار طالبي. العلمانية الآن متطرفة جدا، وأخذها بعض العرب والمسلمين أيضا واستعملوها. واستدرك على عمار طالبي وفقه الله ونقول ليتهم أخذوا العلمانية كما هي، بل أخذوا منها ما أخذه جماعة الراب من أمريكا، خذوا ثقافة الفساد والإجرام من شوارع أمريكا. هؤلاء اللي يتبنوا الفكر العلماني عند العرب خذوا أقذر ما في العلمانية، بل حرفوا أفكار من العلمانية. توسع في هذا الباب نخليه إن شاء الله إلى موضع آخر. نشوف أنا عبد الوهاب لعله يسمع، لعله
لعله يرجع للخلف، لعله يختفي عن الأنظار، لأنه مشكل هذه العلمانية ما كاش في الجزائر نهائيا. احنا شعب مسلم، الإسلام متجذر في قلبه. تفصل الإسلام عن الدولة، تفصل الإسلام عن المسلمين في الجزائر ما تقدرش. أنتم في مأزق. والحقيقة هذه يا من تنادي بالمرجعية الوطنية، مش أنا اللي قلتها، بل من تذكره كثيرا وتتمسح به لنيل مآربك. موضوع العلمانية يشوش على من يحمل هذه الفكرة في رأسه فقط. أما الجزائريون فهم مسلمون متدينون بالأصالة بالفطرة، لا، ولذلك لا خوف على الإسلام في الجزائر وحده ولا خوف على الوطنية في الجزائر. يحسر على أبو حباكة، راني حاس بك وقد تفاجأت بهذه الهدية. نقول لك يا عبد الوهاب، تقدر تقول على الوزير وفقه الله، تقول عليه سلجوقي وتقول عليه أصولي ورجعي ومتطرف. ها أعطينا عشر الأحكام اللي راك تسربي فيها ليل نهار على أبناء هذا الوطن. ما تقدرش، بصح خبرني برك على هذا الحكم القاسي اللي صدر من عند الوزير. تكلم عن الفكر العلماني وجعل في مقابله الإسلام والمسلمين في هذا البلد. تقدر تقول عليه بأنه تكفيري ولا أراد التكفير؟ موضوع العلمانية يشوش على من يحمل هذه الفكرة في رأسه فقط. أما الجزائريون فهم مسلمون. فهمتوا الآن يا إخواني اللي مولفين تردوا على هذه الأشكال، أنكم أنتم راكم بعيدين كل البعد عن هذه المعارك. هذا العلماني باش يوصل لكم أنتم لازم يجوز دول وجماعات وأفراد وطوائف. العلماني عنده مشكل كمثال فقط مع بول ريكور، وهو من أكبر الفلاسفة والمفكرين المعاصرين. هو فرنسي، ألف هذا الكتاب اللي اسمه الانتقاد والاعتقاد، وله ترجمة بالعربية. يقول فيه، ناخذ مقتطف فقط اللي يتكلم فيه على أزمة واحدة من أزمات العلمانية اللي هي التضييق على المسلمين لا سيما في فرنسا. قال: علينا أن نؤكد ابتداء أن الدين الإسلامي أصبح هو الدين الثاني في فرنسا بعد الكاثوليكية، وأن واجب الضيافة يفرض علينا واجب الفهم. إننا ننزع بشكل مفرط إلى رؤية المسلمين من زاوية التهديد الأصولي، وننسى بالمقابل التهديد الذي يتعرضون له. فبوحباكة يحلنا هذا المشكل مع بول ريكور، ثم يجي يرد على شبابنا في وسائل التواصل، لا يقدر يفهم ولا يقدر يقرأ. هذا كي نحسنوا به الظن، فضلا على أنه يرد. نزيدوا نسمعوا. كخطوة ثانية أثبت فيها أنه مشكل العلماني، وهذا تحديدا عبد الوهاب، مشكلته مع جميع المسلمين في هذه البلاد. هاو دليل ليؤكد هذا الأمر. ما كاش كما واحد يشهد على نفسه ويصرح بهذا التصريح لتحس منه، مش تتحس منه، لتتيقن منه أنهم دخلوا في كآبة عظيمة وراهم يأسوا من هذه البلاد شعبا وحكومة. أسمع كيفاش يتكلم على الشعب الجزائري، مش على السلفيين ولا على الوهابية، بل العكس. هو يأكد أنه المشكل أعظم من قضية أنه نتكلموا على السلفيين والوهابية. وعليها نقول لكم هذا الشعب إلا من رحم ربي بيان سور لا تأتمنه على شيء. ماشي هذا الشعب هذا اللي تأمن عليه الدولة. الجيل الحالي إلي كونداني زريبة، ما تقدرش تقول له هاك. هذه الزريبة هذه تهلا لي فيها ونتجا لي ومنه وتهلا لي في ديك البيطاي وفي هذيك الأرض والفلاحة. ما تقدرش. راه فيها أطباء، راه فيها الأئمة، راه فيها الأميين، راه فيها الجاهلين، راه فيها المثقفين، راه فيها الأساتذة، راه فيها المعلمين، راه فيها كيسموه ذوي المهن الحرة، راه فيها الصناعيين، راه فيها ما راش فيها غير هذاك اللي بوحباكة ولا هكا زعما، يعني الناس ما هذوك هناكيش، ولا ممكن تلقى فيها حتى في إطارات في الدولة وكذاش. لا رحنا عايشين معايا جوج وما جوج، والله العظيم سيأتون على الأخضر واليابس. معنى قام في نفسي هو مليح يكون عندهم انتحار فكري. خلاص يئست، روح انتحر فكريا واقلع عن الكلام في هذا الموضوع نهائيا. دير روحك شغل ميت، شغل انتحرت وما تجيش تتكلم، وبدل الشعب وبدل توجه وما على باليش. المهم هني روحك، لانك راح تزيد تمرض اكثر من اللي راك مريض اليوم. حاول تجتهد انك تفصل مش الدين على الدولة، تفصل الشعب عن الدولة. تشكر الاجهزة الامنية، تشكر الرئيس، تشكر وزير شؤون دينية، تشكر الدولة وكذا. حاول لكن يأست. ودليل يأسك هاوليك امامكم الان. شوفوا شي يقول في هذا المنشور، هو يتكلم عن الدولة والأجهزة الأمنية. المشكل ليس في شخصيات وأحزاب ليس لها صلة بالفكر الإرهابي ومشاركتها في تسيير مؤسسات الدولة، فهذا مقدور عليه. المشكل في جيل يحمل الأيديولوجية، مش السلفية الوهابية، الإسلامية. هو اليوم حتى في الأجهزة الأمنية. خلاص، نقطة ولا سطر بعدها. نزيدوا نسمعوا. علاش هذا العداء للشعب
عنده مشكل اقتصادي ثقافي سياسي رياضي، ما على باليش وش هو الجانب اللي خلى عبد الوهاب يسخط كل هذا السخط على الشعب. لانه عبد الوهاب المسكين عنده مشكل مع الايمان. المشعر عمرك ما تبني به دولة. وي انتبهوا جيدا، قال له هذا في التعليق المشعر يعني الاخ سلفي الملتحي عموما، لانه عنده مشكل مع كل التيارات. يعني جميع واحد عنده لحية، جميع واحد يظهر شيء من شعائر الاسلام عنده مشكل معه. انتبهوا، قال له في التعليقات المشعر عمرك ما بتبني به دولة. استدرك عليه عبد الوهاب وقال له لا، موش قضية المشعر، حتى المؤمن ماشي المؤمن عمرك ما تبني به دولة. تبني الدولة بالمواطن، ما تبنيش بالدولة بالمؤمن. يعني تبين الآن أن العلمانية على حقيقتها هي فصل الدين عن المؤمن مش عن الدولة. المواطن الجزائري باش يصلح تبني به دولة لازم يترك إيمانه، لذلك تجده يتهجم على المسلم في كل مرة وعلى المسلمين ويذكر مساوئهم. أما قضية التهجم على السلفيين فهذا ستار فقط يستعملوه باش يمرر هذه المكائد وهذه المخططات لضرب رأس مال الجزائريين اللي هو الإسلام. عبد الوهاب في منشوراته ومقاطعه ليتأمل فيها مليح، موش يسمع فقط وإنما يتأمل. خاطش كي تسمع مجرد سماع تشوفه يتهجم على السلفيين وهو مواطن جزائري وتاع مرجعية وكذا، لكن هذه هي الحقيقة. في كل مرة ينتقد المسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وي اللهم أعز الجزائر والجزائريين. إسلام مسلمين مازال تأمنوا في هذاك الخرطي هذاك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. لأنه المسلم، الإنسان المسلم الجنسي داير له مشكلة، داير له هنايا، داير له غوغه هنايا، راك فاهم؟ داير له شغل شوكه في الحلق. نعم، مجرد دعاء اللهم اعز الإسلام والمسلمين يثير العلماني. والعجيب من قوله أن المسلم عنده مشكل جنسي. لما تشرح هذه الكلمة وتشوف مقصودها واستعمالاتها عند العلماني تلقاه يتضايق من المسلم كونه يحذر من الرذيلة، يحذر من هذا الجنس ومن كل أسبابه. هذا يسموه أنه عنده شغف بالجنس ومهتم به لدرجة أنه يحذر منه، وهي المفروض العكس. العلماني هو اللي يسهل الرذيلة ويشوفها حرية شخصية. المفروض احنا اللي نقولوا بلي العلماني عنده هوس بالجنس. شوفوا عبد الوهاب كيفاش ضايق من مجرد السعي لمنع المواقع الإباحية. الصورة قال لك ودي نائب برلماني يقترح قانونا لحجب المواقع الإباحية والمنصات اللي تقدم منتوج إباحي في الجزائر بقوة القانون. يعني واش هي النتيجة المرجوة من وراء هذا القانون؟ يعني مانيش عارف أنا برلماني وش هو الهدف تاعك؟ قلنا يا سيدي البرلمان وش هو الهدف؟ يعني غير هرف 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 هرف. علاش عندنا احنا مشكلة مع الجنس؟ أكثر من ذلك عبد الوهاب حاب يدخلنا التربية الجنسية في الابتدائيات. أطفالنا يولوا يقروا التربية الجنسية. التربية الجنسية في المدرسة، هل أنت مع أو ضد إدراج التربية الجنسية في المدرسة؟ في اللايف شفت باللي الناس أغلب تاعهم رافضين الفكرة مبدئيا بدون ارغيومون، بدون دليل، بدون حجة، بدون. ما كنتش حاب نطول في التعليقات على هذه المقاطع، لكن معليش نقرب الفكرة. هذا النوع من العلمانيين كذابين ودعوتهم بنية على الكذب والتدليس. نقول هذا لأنه شفنا علمانيين ما يكذبوش، ينتصر لقضيته وينتقد جماعته ومنصف في دعوته على ما فيها من الباطل، وهذا ثابت ويعرفه حتى عبد الوهاب. لكن أمثال عبد الوهاب اللي يرفضوا قمامة العلمانية فقط وجابوها لنا فيهم الكذب والتدليس والخديعة. لما تسمع له كما يقولوا عوم وعس حوايجك. شوف هذا المثال اللي راح نعطيه لك، يتكلم عن التربية الجنسية وغيرها من الأشياء اللي يحب يفرضها على المسلمين بطريقة مسلمة، كأنه هذا الأمر في بلاد الغرب أمر خلاص متفقين عليه ومنتشر، وانتم ما عليكم إلا أن تقلدوا هذه الأمة الغربية مثل ما أفعل أنا في قضية التربية الجنسية. والغرب راهم يقرروا هذه المادة في مدارسهم. واحد من جماعة عبد الوهاب سألوا سؤال ما كاش منتظره، قال له هذه التربية الجنسية يعني كاين هذه المادة عند الغرب؟ عبد الوهاب المسكين قال له ما كاش، ما عندهمش هذه المادة. أنا حاب نعرف، بالك انت كيعود في اوروبا بالك شفتهم كيفاش يدرسوا للطفل. اسكو الطفل عنده يعني من سمانه يدرسوا له هذا، ولا مدايرين له استاذ يعني وفي يعني هاو حصل عبد الوهاب حصله كبيره كما كانت تقول الجده رحمه الله، جاتك الموت يا تارك الصلاه. جاوبنا وما تضيعناش الوقت. كاين ماده ولا ما كاش؟ ما كاش ماده يسميوها التربيه الجنسيه، لكن كاين لقاءات، كاين باغ في المسرح يقريهم بالاغاني بالرسوم المتحركه، بالصور المتحركه. الاخر شفت عرائس القراقوز ثاني، شفت هي حكايتها عرائس القراقوز.
هذه هي عبد الوهاب، ألا تستحي؟ تحشمش يعني؟ حاب تدخلنا مادة كاملة في منظومة تربوية منذ الاستقلال وهي قايمة، وآخرتها في الغرب عرائس القراقوز. راني نتخيل كيفاش دايرة هذه التربية الجنسية بعرائس القراقوز. المهم على كل حال يا أخي، علاش ما اقتنعتش الآن كي رانا مثل الأوروبيين ما عندناش تربية جنسية، وانتم اللي طالبونا دائما بتقليد هذه الحضارة الغربية. نزيدوا نسمعوا. والعجيب في قضية الحرية الجنسية وما تفرع عليها مثل قضية المثلية، لما كان الأمر مختلف فيه عند الغرب وراهي معارك طاحنة هنالك، ما تحشموا ما تذكروهاش بزاف. وهذا هو السبب، لأنه أسيادكم الغربيين مازال ما اتفقوش، لا سيما قائدكم الأعظم ورئيسكم الأكبر الأشقر المجنون اللي كي تتلفلو يخرج الإنجيل. قال دولة علمانية، قال لك فصل الدين عن الدولة. ريا عقل عبد الوهاب، رئيسكم الأشقر راهو ضد المثلية وانت على بالك ريا عقل. قلت لأنهم مازال ما اتفقوش على هذه القضية وهي المثلية والحرية الجنسية، ونهار يتفقوا وتولي محل إجماع تولي تانيك جيت كسرنا راسنا حنايا باش نديروا قانون لهذه الحرية الجنسية. ما أتعسكم وما أتعس تقليدكم الأعمى. الحريه الجنسيه راها مشكله، ومازال حتى في فرنسا ومازال حتى في الامريكان وحتى الاخر تطرح مشكله فلسفيه وجوديه عميقه. اسكو الطفل نقريوه، اسكو انفلونسيوه على لي زوريونطاسيون التوجهات الجنسيه تاعو ولا لا؟ اسكو نعاونوه باش يكتشفها؟ اسكو نخليوه يكتشفها بوحدها؟ اسكو خصو يختار ولا ما يختارش؟ امور ما زالت ديبا قد السخط، ولا أظن أنها ستكتمل أو ستنتهي في السنوات يعني نهار يتفق أسياد الغربيين يجي احنا يصدع لنا راسنا مثل ما قلت، مثل واش راهو يدير الآن في قضايا كثيرة يتكلم فيها بواحد صحاحة الوجه ويعارض الشعب ويعارض الدولة، مثل قضية الخمر. شوفوا كيفاش يتهجم على الشعب الجزائري. لبالك هاد الأيام تخرجوا علينا واحد صفحات تاع القليط تاع بنو قليط. ما يقدرش يقول صفحات سلفية ولا وهابية، لأنه عارف هذه الصفحات أكثرها لحاكمينها ناس عوام يحبون الإسلام، لا سيما هذه قضية الحانات، أن الشعب إلى يومنا هذا مازال ما قدرش يتجرع هذه المصيبة، والحمد لله راهي تتلاشى يوما بعد يوم. لكن الشاهد شفتوه كيفاش يتكلم على الشعب قليط وبنو قليط وكذا. قال لك اودي شباب الجزائر، اسمع، شباب الجزائر يطلب من الدولة منع بيع الخمور وغلق المخمارات. باش نعطي للإخوان فكرة كيف يردوا على هؤلاء، أنا نقول له في قضية الخمر انت تتكلم عن الهوية وتتكلم أنه السلفيين والوهابية دخلوا لنا دين جديد وكذا، وضربهم في تراثهم وأصالتهم وفنهم وأدبهم هذه سي فيني هذه. أنا مبين لك بلي الخمر كان أمر ممقوت عند الجزائريين منذ القديم، بالتالي راك حاب تلزمنا بهوية أخرى. محمد الميلي رحمه الله ابن مبارك الميلي، هذا كان يقال عنه الأب الروحي للصحافة، مش أنا اللي قلتها، اللي راهم يقولوا عليه عميد الصحافة اليوم كذبا وزورا سعد بوعقبة. هذا هو الأب الروحي للصحافة. شوفوا شي يقول في كتابه، لا هو سلفي ولا وهابي ولا شيء. كان شرب الخمر يعتبر من أبشع المنكرات في مجتمع ذلك الزمن، خلافا لتدخين الحشيش. شوف العلة، شوف الجزائريين كاش كانوا يفكروا، فضلا على أنه محرم. ربما يرجع ذلك إلى أن عادة الحشيش محلية، بينما شرب الخمر اقترن بالكفار. الجزائري بكري ما يحبش القاوري، ما يحبش الكافر ويتبرأ منه ومن عوائده. الخمر محرم وفوق هذا من عوائد الكفار. هاي ملاتيك صار هذا الأمر شيء مقرف عند مجتمع ذلك الزمن 1920 و30 و40. والسطر الأخير كأنك ماكش تقرأ فيه، خصوصا أن الفرنسيين لم يمنعوا شرب الخمر بل شجعوا عليه. شفت الهوية الحقيقية لمن نشر الخمر في الجزائر، واليوم انت اللي راك تدافع عليه هي أمكم فرنسا. هذه هي حقيقة الهوية اللي راك تدافع عليها. هويتنا الشمال إفريقية الجزائرية الأمازيغية هي السد المنيع ضد الثقافات الأخرى. نعم، ضد الثقافات الأخرى. ما أكذب هذا العلماني وما أمكره. خلينا نشوفوا الثقافات الأخرى وش قيمتها عند عبد الوهاب، وش قيمة الهوية الجزائرية عند عبد الوهاب. نعطيكم مثال فقط، شوفوا وانظروا إليه كيف يمتدح مقابر النصارى، واللي تغيظك أكثر في مقابل ذلك يطعن ويستهزئ ويسخر بمقابر المسلمين. شكون هم المسلمين؟ ولاد بلادو الجزائريين اللي راه يدعي كذبا وزورا انه يدافع عليهم. شوف حاجه لا تشوف فيها انا في ميزاك هذه واسميه، شوف كميه الازهار والورد والشجره وراك فاهم، تحس بيبينيير
بالك هذا واسم هذا قبر. شوف الناس كي دايره، على بالك هذه الصوره هذه ترجم بزاف صوالح. الناس هادو عندهم فكر حضاري وارتقوا بفكرهم يعني المستويات قياسيه، يعني لأنه لا يخطر ببالك وبفكرك السخيف والعاهر والداعر فكريا على انه كاين ناس عايشين معاك في نفس الكوكب، راك فاهم، عندهم هذا التصرف هذا. استغل هذا قبر. حنا لما تشوف القبر تاعنا هيا يقول لك يوارى الثرى. لما تشوف ذاك القبر تحسب مولاه كان ياكل مال اليتيم يدينك. ونزيدك حاجه، شوف المقبره كي دايره. شوف اللهم ارحم موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وتجاوز عنهم وانتقم لهم من هذا المخلوق الذي سخر منهم. موش مقطع ولا 2 ولا 3، ربما تقول خطأ، لا أبدا. الثناء على الغرب والثناء على أسياده هذا الأمر ألفه مثل ما ألفه العلمانيين كلهم. شوفوا كيفاش يدافع عليهم وتأملوا في هذه الحرارة وهذه الغيرة عليهم. جامي المسيحيين طلبوا منك انك تحتفل معهم، جامي توسلوا لك، جامي وقفوا على بيبانك وقرقبوا عليك وقال لك يا ودي، جامي داروا لك التبشير. المسيحيه كملت مع التبشير. كاش ما هدوك في صحتك، في مالك، في عرضك، في شرفك، في دينك، في والو، راك فاهم. ناس في قطعه من هذه الكره الارضيه يحتفلوا بعيدهم كما يشاءون وكما يشتهون. نعم أيها الكذاب، قال لك التبشير ما كاش ولا مرة كان. نقول لك تنزلا أنه ما كاش، لأنه المبشرين هادو اللي يدعيوا للتنصير راهم مكتفين بكم الآن. ما كاش واحد قدم لهم خدمة مثل الخدمة اللي راك تقدمها لهم انتايا، ومع ذلك نقول لك يا أيها الكذاب ما كاش تبشيرة. هذا الشاب المسلم يستعد لاعتناق المسيحية. هؤلاء انضموا إلى الكنيسة الإنجيلية، كنيسة ناشطة في كل أنحاء العالم وفي الجزائر أيضا، حيث تصاعدت هذه الظاهرة. ليثني على الغرب بهذه الطريقة، كيفاش تحبوا ما يستهزاج بشعائر المسلمين؟ نعم هذا هو موقفه من مساجدكم يا أهل الجزائر. باش يبني مسجد، علاش؟ باش كي يموت كي يروح للجنة إلا دخل يلقى بيت في الجنة. شتي تبخريك هذاك، شتي الحالة هذيك، شتي الهضرة. وجامع بين جامع وجامع، كاين جامع بني جامع دير جامع. هاد الجوامع راهم ينبتوا كي الشامبينيون، والنتيجة واش؟ نال البراسة تاعكم كاع مؤمنين تاع الكرتون خوبات يا دينك. بل أكثر من ذلك، هذا موقفه من بيت الله، من الكعبة، من الحرمين الشريفين. يرد على أحد الإخوة ويقول له هذه المؤثرات الصوتية اللي دايرها مع الكعبة وكذا، هذاك المنظر تاع الكعبة من غير مؤثرات لا يساوي شيء. مع الموسيقى الخلفية، لأنه المناظر هذيك تاع مكة وكل شيء والمدينة بلا موسيقى خلفية ما كان والو. المناظر هذيك تاع مكة وكل شيء والمدينة بلا موسيقى خلفية ما كان والو. قال لك خصك غير نديب يا الديب، يعني واش راك داير كامل وخصك تندب على المرجعية وترد على السلفيين وكذا. إخواني الكرام، إن شاء الله نكون استفدنا جميعا مما سمعناه. ما تزيدوش تردوا على أمثال هؤلاء. شفتوا هذا الكبت اللي عندهم، وشفتوا هذا الحقد تجاه الثوابت. مجرد أنك أنت تدير رد أو أي مقطع أنت ما راكش أهل، راح يستغل هذا المقطع باش ينفس عن كربته. لا تجاوبوهم، لا تعلقوا لهم. الطريقة الوحيدة لمعالجته أنك تقدم به شكوى بتهمة الطعن في ثوابت الأمة. ولا أدري المحامين في الجزائر متى يتحركون في مثل هذه القضايا. نعم فيهم الناس يغيروا على بلدهم وعلى دينهم، لكن مانيش نشوف تلك الحركة اللي تحمر الوجه كما يقال. كاين شيء والله نختم به. تخيلوا هذا اللي سمعناه كامل، لقيت واحد داعية والله راهو عاجبه وراهو يشكر فيه ويمتدح فيه، لا أدري وش هو السبب. لعله في يوم من الأيام نبحث لأعرف السبب. واش رأيي في حاج دواق سي حاج منارة تاع علم وتاع هذوكم الناس اللي راه خاص الجزائر خاصها بزاف ناس كيما محمد الحاج دواق السي موسوعه ومسلم جزائري ونقي وسان بروب كلاس وعلم هذاك نورمالمون، هذاك الانسان هذاك نورمالمون يديروا له حصه سبيسيال. انا من المعجبين به وباعمال تاعو، تقريبا نشوف كاع الاعمال تاعو. واللي زاد حيرتني اكثر انه هذا الداعيه يخرج في قناتنا الرسميه. وبه تحذروا لإيقاعه وإحداثه والوصول إليه. نعم. وما أنذركم به ومنه تحذروا واعملوا واستعدوا أن تتلافوه فلا تقعوا فيه. ختاما أقول
ما تقوليش راك تشهر بهؤلاء، لأنني سأجيبك بأن الذي شهر لهم هو من علق لهم ورد عليهم وأعطى لهم الفرصة باش يجاوبوا. أنا في الحقيقة حبيت نقدم هذا الإنسان كنموذج للعلماني، ونقرب الفكرة لأبناء بلدي كيف يكون الرد على هؤلاء، ونجعله مثال لأظهر شيء من خبايا العلمانية. أسأل الله تعالى أن يهدي من ضل من أبناء بلدي، وأن يهدي أقواما قد زلت أقدامهم في هذه الكهوف المظلمة. وحتى هذا عبد الوهاب يعلم الله أني أرجو له الخير، وربما في يوم من الأيام يفطن من غفلته. هذا وش عندي نقول في هذا المقطع، والسلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا كملتوا الفيديو باش تستفادوا غايه، وباش تعرفوا وين راه المرض وتعرفوا وين راه المشكل.